اي بلاصة ندخل لها تتحرق. حليك. هذه الماكينة اللي باش تخدم عليها. تو يجيك شكون يفهمك ويعلمك الخدمه. هاي معمل اخر يا هذه. قد ايه خذيتها هذه؟ هذه خذيتها ب 200 مليون، عندي 10 سنين. هذه توا راهي تعمل 500 600 مليون في بالك. Oui. وقاعد تسوقر عليها ب 200 مليون. مش يهمك انت، لاباس لاباس. صار ريب عادي. حوتة وخمسة وقرن غزال حاجات ينجموا ينفعوك مع أي إنسان عتبة، أما مشروعك نحن نأمنوك عليه. أنت ما عليك كان تتفقد قيمة المعدات والأجهزة اللي عندك باش تقعد ديما à jour، وفي حالة وقوع حادث تلقى روحك مأمن ومطمئن. Assurances بياد باللي يصير ديما معاك.